واحد الشاب مغربي عايش في ايطاليا، بدا يدير راسو واعر ويضرب التراند، مشى لل train ويبدا يدوش في وسط ال train. ديك اللعبة ديال انا راسي راه واعر، ديك اللعبه تاع انا راه مقود، انا راه واعر وكندير اي حاجه. مشى خدا ال train ديال طورينو ميلانو ومشى كيدوش وسط ال train، زعما ديك اللعبة تاع انا راه واعر، شنو كندوش كنخرق القانون. تهرقاويت بمعنى الكلمه. وبحال هاد النوع هذا هو اللي صعبوا على الناس الفيزا، علاش ما كيعطيوش الفيزا للناس؟ وكاين بزاف ديال المغاربة كيرفضوا لهم الفيزا، وبزاف ديال المغاربة كيرجعوهم للطاليان على حساب هاد النوع هذا. دابا هذا غيشوفوه مغربي، غيقولوا كاع المغاربة ديال هرقاويين بحالو. داكشي الفيزا يا اخي المغربي كترفض ليك بسبب هاد النوع هذا. بغا يطلع تراند ويدير tendance ويدير ديك اللعبة تاع انا راه واعر، انا راه مقود، هاد السطل والشامبان مشى كيدوز وسط ال train، ديك اللعبة تاع انا راه واعر، تهرقاويت pro max. بسبب هاد النوع هذا بزاف ديال الناس كترفض لهم الفيزا. كان كنبغينا نمشيو يقراو ولا يخدموا تمايا، كترفض لهم الفيزا على بسبب هاد النوع هذا. جاي حارق من تركيا ولا حارق من الباركون، ما عرفتش حارق في البحر، هاد السطل مشى كيدوز وسط ال train، زعما ديك اللعبة تاع انا واعر، باش يضرب tendance في الشهر، خسر صورة المغاربة كاملين.